هذا قدك مجرم يا حمدي، زيدت فيها يا مفقي. أنت هتشوف من هو مفقي. اسمع يا عبد الله الأحمر، ما أناش كاتب عندك، أجي أشاورك وآخذ الإذن منك. ما سر اندلاع الصدام في صنعاء بين الرئيس إبراهيم الحمدي والشيخ عبد الله بن حسين الأحمر؟ وما حجم الدور السعودي في إذكاء الصراع بين الرجلين، والذي دفع بالرئيس من داخل قصر الكندرة لأن يقذفها في وجه الأمير قائلا: أخبر ملكك أنا لست مدير ناحية تابعة له. ما تفاصيل قرارات الرئيس الجريئة في منتصف السبعينات والتي أغضبت المشايخ؟ وكيف ساهمت هذه القرارات في إشعال أول حلقة من حلقات صراع الجبابرة في اليمن؟ تفاصيل درامية مثيرة سنطلعكم عليها في هذا الفيديو، فابقوا معنا. القصة بدأت عندما أصدر الرئيس الحمدي في صنعاء قرارات هامة قضت بإزاحة ما أسماهم نظامه حينها بمشايخ الرجعية من مفاصل الدولة المدنية والعسكرية. ومن ضمن هذه القرارات قراره بإقالة معظم أبناء آل أبو لحوم من مناصبهم العسكرية والمدنية، وهذه القرارات أغضبت الشيخ الأحمر ومن معه من المشايخ. يقول العميد الركن أحمد حسن أبو منصر في حوار مطول له قبل عدة سنوات أجرته معه صحيفة 26 سبتمبر: أذكر في ذلك اليوم أنه وأثناء ما كان الحمدي والغشمي في ديوان القيادة مخزنين، جاءت مكالمة تليفونية من الشيخ عبد الله بن حسين الأحمر، وكانت المكالمة مفتوحة، وسمعنا ابن الأحمر يصيح قائلا: هذا قدك مجرم يا حمدي، لا تستأذن ولا تشاور أحد، بتصدر جلالاتك هكذا ما بالله يمشي أبي في راسك. رد الحمدي عليه وقال: اسمع يا عبد الله الأحمر، ما أناش كاتب عندك، أجي أشاورك وآخذ الإذن منك. أنا رئيس دولة وسوف أصدر قرارات توجعك أكثر إذا زيدت فيها. يقول العميد أبو منصر: وفي إحدى الليالي خرجنا وهما يتصايحان وجها لوجه، وكانت حامية بين الاثنين، وكان عبد الله الأحمر يسخر من الحمدي ويقول: زيدت فيها يا مفقي. أنت هتشوف من هو مفقي. اللي حصل بعدها أن الكثير من المشايخ والقيادات حاولت التأثير على الرئيس الحمدي حتى يتراجع عن قراراته. قالوا: جئنا نأخذك معنا إلى بيت عبد الله بن حسين الأحمر عشان تتفاهموا. وقالوا له: إن الأحمر بحكم أنه أكبر سنا فهو مثل أبوك يا إبراهيم، ومجيئك لبيته هو مجرد احترام لسنه ومكانته. رد عليهم الحمدي وقال: أنا رئيس جمهورية، لن أهين الشعب الذي ولاني وأروح إلى حوش عبد الله بن حسين الأحمر، والله ما زبل، لازم يجي هو إلى عندي إلى القيادة. أنا مصمم، وهذا هو آخر كلام. ظلت هذه الوساطة تتنقل ما بين الرئيس وما بين الشيخ، وفي الأخير اتفق إبراهيم الحمدي مع الوسطاء أن يعود هو إلى بيته، وعلى أساس أن يأتوا في صباح اليوم التالي ومعهم الشيخ الأحمر إلى منزل الرئيس الحمدي وليس إلى مقر القيادة، ليحكموه ويهجروه بالطريقة القبلية، وهناك سيتراجع الحمدي عن قراراته حسب ظنهم. إلا أن العميد أبو منصر أكد أن الحمدي لم يوعدهم بالتراجع عن قراراته، لكنه قال لهم: ما قد أوعدكم بشيء ولا تبتوا بشيء، تجوا بكرة إلى بيتي ومعكم عبد الله بن حسين الأحمر، وبعدها لنا خبر. المهم، اعتبرت الوساطة كلام الحمدي هذا على أنه وعد منه بالتراجع عن قراراته محل الخلاف، فعادوا للشيخ الأحمر وضغطوا عليه حتى يذهب معهم في صباح اليوم التالي إلى بيت الحمدي. يقول العميد الركن أحمد حسن أبو منصر: قبل أن يأتون وفد الوسطاء ومعهم الشيخ الأحمر وتحسبا لاندلاع أي مواجهات، أعطاني الرئيس الحمدي تعليمات أمنية، فقمت بنشر مجموعات من أفراد الحراسة وتوزيعهم حول البيت ومداخل الشوارع المؤدية إليه. وهذا البيت في شارع حده لم يكن منزل الرئيس الأساسي، وإنما كنا مستأجرينه للزعيم إبراهيم الحمدي يتناول القات فيه. المهم، كنا على استعداد تام لمواجهة أي طارئ. وعند الساعة 6:30 صباحا وصل عبد الله بن حسين الأحمر ومعه مجاميع من قبائل حاشد مدججين بالسلاح، وكأنهم سيقومون باختراق الجولان، فاعترضنا موكبهم وأوقفناهم خارج البيت. وأضاف: لقد دفعنا بشخص مجنون شرس اسمه السراجي، وكان شخصا مقداما ولا يبالي بمن أمامه. قال لنا:
اعطوني بازوكا، وقسما لو يحاولوا الدخول لأطايرهم وأطعفر أشلاءهم لنا الشارع. فقلنا له بطل المجنانة وهيب ولا تضرب، بمعنى التزم بالتعليمات التي نعطيك فقط. وكان عند حسن الظن، ووقف لهم وحده وكأنه كتيبة. ودخل حينها الشيخ عبد الله بن حسين الأحمر على الرئيس الحمدي أثناء تناوله وجبة الفطور، فدعاه الحمدي إلى الصبوح فرفض، وبدأوا يتحاورون. يقول العميد الركن أحمد حسن أبو منصر أن نبرة الحوارات بينهما قد علت وتحولت إلى جدال وشجار بالصوت العالي. كان الشيخ الأحمر يقول: قلت لك يا حمدي لا تركب راسك، أحسن لك تراجع عن قراراتك والغيها. فيرد عليها الحمدي قائلا: أنا مانش مجنون، أنا رئيس دولة وحامل مسؤولية شعب، أريد أن أخرجه من الجنب الذي أدخلتموه فيه. كيف أصدر القرار المساء وأقوم بإلغائه في الصباح؟ والله ما سبلت. وأنا والله ما أفتح معك موضوع إلا بعد ما تتراجع عن قراراتك وتلغيها. فتجاهل الرئيس الحمدي رده الأخير. يقول العميد أبو منصر: ثم أخذ ابن الأحمر نفسه وخرج حانقا وغاضبا من البيت، وعاد بقبائله وهو يهدد ويرعد ويزبد لأنه سوف يعمل ويعمل ويعمل. اللي حصل أن الرئيس الحمدي قام بعدها مباشرة وأصدر قرارا جديدا بتعيين علي الربيدي محافظا للواء حجة بدلا عن مجاهد أبو شوارب. وأصدر هذا القرار ومجاهد كان ما يزال في الصين حينها. هنا جن جنون الشيخ عبد الله بن حسين الأحمر، فمجاهد أبو شوارب هو نسبه، وهو من أقوى الأجنحة التي يعتمد عليها الشيخ الأحمر. فقام بحشد القبائل إليه ومضى بقوته المدججة بالسلاح وتوجه صوب صنعاء. يقول العميد الركن أحمد حسن أبو منصر: ما إن بلغ الأحمر نقطة الأزرقين جاءنا اتصال من رجالنا هناك بأن عبد الله بن حسين الأحمر ناوي على شر وقادم بقوة كبيرة، فأبلغنا الرئيس الحمدي عبر برقية بكل المستجدات، فأصدر أوامره إلينا وقال: بلغوا كل القوات لتستعد وتخرج الآن لمنعه من دخول صنعاء بقبائله، وإذا هو مصمم ولا تبقوا ولا واحد منهم، لا بد من فرض هيبة الدولة. وأمرنا أيضا أن نبلغ منصور عبد الجليل قائد الشرطة العسكرية أن يرسل طقما إلى بيت عبد الله بن حسين الأحمر في صنعاء وينشر قوته في مداخل البيت ومنع الدخول أو الخروج منه. وحين رأى ابن الأحمر أنها حامية والحمدي جاد وصارم في التصدي له ولقبائله، حينها عاد أدراجه إلى منطقة خارف. ضربات قوية وجهها الحمدي للأحمر والمشايخ، أولها تعيين الغشمي نائبا للقائد العام بدلا عن مجاهد أبو شوارب، والقرار الثاني تعيين الربيدي محافظا لحجه. ولم تمر إلا 3 أيام فقط وأصدر الرئيس الحمدي قراره الثالث الذي قضى بتعيين علي محمد صلاح قائدا للواء المجد بدلا عن مجاهد أبو شوارب. يعني كلها قرارات استهدفت أبو شوارب الجناح الأقوى والذي يعتمد عليه الشيخ الأحمر في كل شيء. هنا جن جنون الشيخ عبد الله بن حسين الأحمر وفقد السيطرة على نفسه. أما مجاهد أبو شوارب فقد كان حينها في الصين، عاد إلى القاهرة، وهناك أخبره صديقه حسين المسوري سفير اليمن بالقاهرة بأن الرئيس الحمدي أقاله من كل مناصبه الكبيرة، فقرر العودة إلى اليمن فورا. واستطاع المسوري بحكم علاقاته الجيدة بالرياض إقناع السعوديين بمساعدة أبو شوارب للعودة إلى اليمن، فوافق السعوديون وأمروا أن تحمله الطائرة إلى مطار جدة ومنها إلى جيزان لتأخذه سيارة من المطار إلى الحدود باتجاه المحابشة. يقول العميد أبو منصر: عندما تم تعيين الربيدي محافظا لحجة قامت قبائل حاشد ومن تواليها من القبائل بتطويق المحافظة، وعاد مجاهد أبو شوارب ودخل حجة مع القبائل ومع كثير من عناصر الجيش التابعين للواء المجد الذين رفضوا تعيين علي محمد صلاح قائدا عليهم، فانضموا لمجاهد. وعند وصول أبو شوارب إلى حجة أول عمل قام به حسب كلام العميد أبو منصر قام بالاستيلاء على كل الأموال الموجودة في بنك حجة ووزعها على القبائل، ومع الأموال التي وزعها انضم إليه الكثير من قبائل اليمن. وحين تمكن من حجة تمركز فيها وبدأ الصراع بينه وبين دولة الرئيس الحمدي. وعندما اقتربت قوات الحمدي من تضييق الخناق على حجة استعان الشيخ الأحمر بالسعودية لنجدتهم، إذ أن السعوديين لم يكونوا راضيين عن إبعاد عناصرهم وأدواتهم الرئيسية في اليمن، ومن هنا بدأوا بتقديم الدعم لعبد الله الأحمر حتى يقوم باستقطاب القبائل بإثارة القلاقل وعرقلة حركة التغيير والتصحيح التي قام بها الحمدي، فبرزت مظاهر قطع الطرقات والتخريب والحرابة على الدولة.
واستمر الحال لفترة، وعندما عقدت القمة العربية بمصر في أكتوبر سنة 1976 لمناقشة الأزمة اللبنانية، حضرها الرئيس الحمدي ثم عاد برفقة الملك خالد في زيارة للسعودية. وأثناء تواجده في السعودية علم أن مجموعة من المشايخ متواجدين في نفس الوقت في الرياض، وعلى رأسهم الشيخ عبد الله بن حسين الأحمر والشيخ ناجي الشايف. وعلم الرئيس الحمدي أن الملك خالد قد صرف مبالغ كبيرة لهؤلاء المشايخ، إضافة إلى أن الأمير سلطان بن عبد العزيز كان يجيز إصدار تصاريح باسم ابن الأحمر للمغتربين يدخلون المملكة بدون علم الحمدي وسلطاته في صنعاء. هنا غضب الرئيس الحمدي، وعندما جاء الأمير سلطان لزيارة الحمدي في مقر إقامته صباحا ارتفع الصياح بينهما، وقال الحمدي لسلطان: اسمع يا سلطان، أنا لست عامل ناحية عندك أو أمير منطقة، أنا رئيس دولة. كيف أكون مقيما بقصر الكندرة وعبد الله بن حسين الأحمر عندك في قاعة المؤتمرات بدون علمي؟ والله ما سبله. فيرد عليه السلطان بن عبد العزيز: طال عمرك، من يكون هذا عبد الله بن حسين الأحمر؟ أخبر ملكك، أنا لست مدير ناحية تابعة له، ولا أتيت أشحت منه فلوس. أنا جئت في زيارة بناء على طلبه كرئيس دولة، وسوف أعود إلى اليمن وأعلنها من صنعاء ليعرف القاصي والداني كل الذي بيحصل من المملكة الشقيقة الجارة من ازدواج في المعايير في تعاملكم معنا. وأضاف الحمدي مخاطبا الأمير سلطان: أنتم تعملون خارج نطاق الدولة والأعراف الدبلوماسية، ونريد أن تتعاملوا معنا بشفافية، لا أن تعاملون وكأن اليمن إمارة من إماراتكم أو قطعة أرض ملحقة بالمملكة. يقول العميد الركن أحمد حسن أبو منصر أن الأمير سلطان رد عليه وقال: طال عمرك يا سيادة الرئيس، ما يكون إلا ما يطيب خاطرك، تعال نجلس ونبحث في الموضوع. لن أخوض معكم في أي حوار، ولن أدخل أي جلسة حتى يغادر ابن الأحمر والشاعر ومن معهم من الرياض فورا. اللي حصل يا جماعة الخير أن الأمير سلطان خرج من عند الحمدي وأبلغ الملك خالد بالأمر وبما دار من جدال مع الحمدي، فجاءت التوجيهات بترحيل ابن الأحمر والشايف، ولم تكن هناك رحلات طيران في ذلك اليوم، فتم ترحيلهم برا بالسيارات، وهم ابن الأحمر والشايف ونعمان بن قائد راجح ومشايخ بارزين آخرين. وحين وصلت برقية للحمدي من الحدود اليمنية تؤكد عودة المشايخ لليمن، حينها وافق على اللقاء والجلوس مع الأمير سلطان بن عبد العزيز. من بعد هذا الموقف يقول العميد أبو منصر: بدأت مؤامرة السعودية والقبائل والمشايخ على الحمدي تتكشف وتتضح، وبان أكثر عدم رضاء السعودية عن نظام الحمدي عندما قرر الحمدي استضافة قمة الدول المطلة على البحر الأحمر في تعز يوم 20 مارس سنة 1977 لمواجهة الأصوات الداعية حينها إلى تدويل ممر الملاحة الدولية في باب المندب والبحر الأحمر. وحينها الرياض بطبيعة الحال رفضت الدعوة المرسلة لها من قبل الحمدي، بل ومارست ضغوط على عدد من قيادات الدول العربية وحالت دون مشاركتهم، فغابت عن المؤتمر السعودية ومصر والأردن وجيبوتي. وحضر مؤتمر تعز رئيس جمهورية الصومال محمد زياد بري ورئيس السودان جعفر النمير ورؤساء شطري اليمن الحمدي وسالمين. وبعد 7 أشهر من مؤتمر تعز وفي 11 أكتوبر سنة 1977 استشهد الرئيس إبراهيم الحمدي رحمه الله في عملية اغتيال غادرة تكاد تجمع كافة القوى السياسية في اليمن على مسؤولية الرياض الأولى عنها عبر جهات وأدوات محلية بطبيعة الحال، في جريمة بشعة لم تتكشف كامل فصولها حتى الآن. ختاما نتذكر هنا 4 أبيات شعرية للشاعر عبد الله هاشم الكبسي حذر فيهم الرئيس الحمدي قبل اغتياله: قل للأسد أنت جالس بين كماشة، واخشى تكون الفريسة أنت والمكموش، إن كنت رابط لهم اقفز بحماشة، فمن تعلى رجم والواطي المفروش، تحت البطانة بطانة سوء غشاشة، من غشنا ليس منا واحسب حبشوش، قالت لي أمي بأنك بين كماشة، والقول ما قالت أمي إنك المكموش.